ال club كما قال الفريق العظيم نتاع العاصمة واللي كان كاع نتاع الجزائر، ماشي غير نتاع العاصمه. المولوديه كانت كاع نتاع الجزائر. المولوديه كانت تحارب هذاك الوقت، كي كانت تلعب كانت تحارب. انا نقول لك الشباب هذويا اللي راهو على راسهم مروان هذا يضلوا يجريو على كل حال في القصبة وكدايا. هذويا يلزم نشجعوهم، خاطر راهم يتفكروا حتى في الشهداء.